ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار بوجه الذي يرضيك عنا يا كريم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاض. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم تقبل منا ختم كتابك يا رب العالمين. اللهم تقبل منا ختم كتابك يا رب العالمين. اللهم تقبل منا ختم كتابك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسرفنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقد الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته
ولا ميتا إلا رحمته ولا مريضا إلا شفيته ولا ولدا إلا أصلحته ولا عزبا إلا زوجته ولا مسافرا إلا بلغته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم عاتق رقابنا من النار. اللهم عاتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا يا رب العالمين. اللهم عاتق رقاب جميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم عاتق رقاب جميع المسلمين من النار يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا صلاتنا وتقبل منا تلاوتنا وتقبل منا ركوعنا وتقبل منا سجودنا وتقبل منا دعاءنا يا أكرم الأكرمين. يا الله اللهم إنا نسألك باسمك العظيم يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو اللهم من كل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم وإلى دارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يا مونس كل وحيد يا صاحب كل فريد يا قريبا غير بعيد يا شاهدا غير غائب يا غالبا غير مغلوب يا غالبا غير مغلوب يا صريخ المستصرخين يا صريخ المستصرخين يا غياث المستغيثين أغثنا يا رب العالمين. يا سند من لا سند له يا عماد من لا عماد له يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا حرز الضعفاء ويا كنز الفقراء ويا عظيم الرجاء ويا منقذ الهلكى ويا منجي الغرقى يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار يا من لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم تقبل منا دعاءنا ولا تردنا سفرا يا رب العالمين ولا تخيبنا يا رب العالمين ولا تخيب دعاءنا يا رب العالمين. اللهم بارك لآل هذه المدينة يا رب العالمين.
اللهم بارك لهم في أموالهم وأولادهم وأزواجهم يا رب العالمين. اللهم اجعلهم صلحاء يا رب العالمين. اللهم اجعلهم صلحاء يا رب العالمين. اللهم استخدمهم لخدمة دينك يا رب العالمين. اللهم اغفر للمذنبين من أمة حبيبك صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم أقبل بقلوبنا إلى طاعتك. اللهم أقبل بقلوبنا إلى طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله برحمتك يا أرحم الراحمين.